بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإخوة، أريد ألقي أمامكم تفسير سورة الناس سورة الفلق والناس يسمى مؤوذتين. وفي سورة الناس قال تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. في هذه السورة الله تبارك وتعالى يقول لرسوله صلى الله عليه وسلم: قل يا أيها الرسول، قل أيها الرسول أعوذ وأعتصم بالله تعالى من قل أعوذ برب الناس وملك الناس وإله الناس. ها هنا في السورة الله تبارك وتعالى يقول: قل أعوذ برب الناس وملك الناس وإله الناس. الناس ثلاث مرة الله تبارك وتعالى يقول: ما معنى ها هنا الناس الناس الناس؟ قال بعض المفسرين: في زمان حياة إنسان يكون ثلاثة زمن. الزمان الأول هذا الزمان الإنسان الذي إذا كان الطفل أو الصبي، والزمان الآخر أو الزمان الثاني إذا كان الإنسان الشاب، والزمان الثالث إذا كان إنسان الشيخ. في زمان الطفل كيف يربي الله تعالى الإنسان، وهكذا الله تبارك وتعالى يقول للإنسان: كيف أربئك في زمان الطفل، وكيف أربئك في زمان الشاب، وكيف أربئك في زمان الشيوخ. ملك الناس، ملك الله الذي متصرف في كل شؤونه، في كل شيء في الدنيا. أكتفي بهذه الكلمات، شكرا.